السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله عندنا وجهه الى جبل المصرات اللي معروف عندنا في اسبانيا، اللي بمناظره الخلابه والمآثر اللي فيه يعني صراحه رائعه. وان شاء الله غادي نكتشفوا يعني جبل المصرات اللي بزاف الناس كيسولوا على جبل المصرات. بالنسبه للدخله كتدخلي يعني بالنسبه للثمن كتدخلي في 6 اورو غير الطوموبيل الباركين. يعني هذا مكان يعني كتحسب غير الباركين. وبالنسبه يعني الجبل حنا غادي نشوفوه يعني كامل، لا بالنسبه للمآثر اللي فيه وكذلك مناظر الطبيعه والمياه، وصراحه رائع رائع. هانتوما معايا كتكتشفوا معايا صراحه جبل رائع بمعنى الكلمه. غزالاتي، من بعد ما خليتكم كتشوفوا يعني المآثر بالنسبه لهذا الجبل، هانتوما كتشوفوا يعني في القمه، وهذه هي المدينه من التحت. يعني هانتوما كتشوفوا بالنسبه للطبيعه صراحه هائله. وبالخصوص ملي كنجيو لهذا المكان يعني كتحسي بالرئتين ديالك سبحان الله انها كتغير. يعني بالنسبه لهذا المكان يعني جاي في القمه ديال الجبل، ولكن يعني فيه الهواء نقي بزاف. كنتمنى الاخوات اللي مقيمين هنايا في اسبانيا يجيو يزوروا هاد الاماكن اللي صراحه هائله. كما قلت من قبل سبحان الله، يعني واخا كيكون يعني الصهد يعني كيكون الصيف والحال سخون، مي كتطلعي لهذا الجبل معروف بانه كيكون بارد، بالخصوص يعني في هذا الوقت ديال الصيف يعني كيكون بارد بزاف. الناس اللي كتقطن يعني في نواحي برشلونه راه قريب ليها بزاف هذا الجبل، جبل مصرات. بالنسبه للمطاعم او الريستورات راه ما فاتحينش، نتوما كتشوفوا يعني غالقين بسبب هذا الوباء، ما كاينينش في هذه الساعه، الخدمات ديالهم ما كايناش. ولكن كتشوفوا هذا بالنسبه لهذا الطاولات والكراسي كتقدروا تجيبوا الماكله ديالكم وتقدروا يعني تجلسوا النهار كامل هنايا. يعني كاين بلاصه ديال الاستراحه، كاين فين تجيبوا غداكم، يعني كاين كل شيء موجود وتقدروا تشوفوا يعني هذه المناظر صراحه رائعه. كما قلت من قبل نخليكم غادي تشوفوا يعني جميع المآثر اللي كاينه هنايا في جبل المصرات، وغادي نشوفوا حتى التران او لا حتى القطار اللي كيهود يعني حتى من راس القمه ديال الجبل او لا كيدي حتى القمه ديال راس الجبل. غادي نخليكم تشوفوا هذه المناظر من بعد ان شاء الله. نتلاقاكم.
غزالتي بالنسبه لهذا المكان اللي كتشوفوا فيه، راه كاين هنايا، كاين عندهم هنايا الكنيسه ديالهم فين كاين المعبد ديالهم. وكاين هنايا بالنسبه لهاد السكك اللي كتشوفوا ديال القطار، كاينين محطات يعني بالنسبه لهاد اللي كتشوفوا هاد المحطات، يعني كاينين بزاف المحطات هنايا. وكاين حتى الدوح اللي كيمشي غير بالخيوط، راه موجود كل شيء هنايا بالنسبه للناس اللي كتبغي المتعه، اللي كتبغي الطبيعه تعيش فيها او لا تشاهدها بالجماليه ديالها. راه هذا المكان صراحه رائع، كنتمنى تجيو تزوروه. بالنسبه للاوتيلات البنات، راه كاين هنايا حتى الاوتيلات اللي بغى الناس اللي تبغي تقيم هنايا 3 ايام او نهار او يومين، كاين حتى اوتيلات عندهم هنايا. وبالنسبه كما كتشوفوا انا كنقرب لكم بالنسبه لهاد السكك، راه كاين بزاف ديال السكات الحديديه ديال الخطوط ديال السكات اللي كيديو يعني فين ما بغيتي. بالنسبه للناس اللي كتبغي تستعمل الدوح كمتعه كتقدر تستعملو، اللي كتبغي دير تركب في التران او لا في القطار حتى هو كتقدر ديرو. ودابا غزالاتي غادي نزيد نهود لتحت باش غادي تشوفوا اكثر. بالنسبه غادي نزيد نقرب لكم اكثر باش غادي تشوفوا التران على شكل عمودي، سبحان الله، يعني كتهود من الفوق حتى لتحت. ماشي هذه الدرجه الثانيه، كاينه الدرجه الاولى اللي غادي تشوفها في ديك القمه ديال الجبل. غادي نخليكم تكتشفوا دابا من بعد معايا ان شاء الله. نتلاقاكم باش غادي نوريكم التران في القمه ديال الجبل، وغادي نحاول باش غادي نشوف باش نقرب اكثر باش تشوفوا يعني التران في قمه الجبل. غزالتي بالنسبه للتران اللي كتدي على شكل عمودي مائل، هي هذه اللي غادي ندير لكم السهم هو هذا، يعني راه كتطلع يعني في الاعلى ديال القمه، يعني هذيك هو الاخر ديال الاعلى ديال الجبل، يعني هذاك هو الاخر فيه. كاين تما كاينه عاوتاني مناظر رائعه اللي بغات الناس اللي كتبغي تكتشف يعني الطبيعه، راه كاين تما كاينه كتقدروا تطلعوا بالنسبه لهاد التران. وكاين يعني مخرج واحد اخر اللي غادي تقدروا تطلعوا له بالدروج اللي ما كيبغيوش الناس يطلعوا في القطار او لا في التران. كاين مكان اخر غادي نوريه لكم من بعد ان شاء الله اللي كتقدروا تطلعوا له عبر الجبل وغير بالدروج. بالنسبه لهذا المكان البنات راه صراحه رائع رائع رائع، يعني الطبيعه كامله كتلقايها فيه، لا بالنسبه للمياه ولا بالنسبه للاشجار ولا بالنسبه يعني الصوت ديال العصافير. بالنسبه لهذا المكان المسرات يعني فيه جميع الخدمات، لا بالنسبه للاوتيلات ولا بالنسبه للمطاعم، يعني كل شيء متوفر فيه. وغادي نزيد نطلع يعني اكثر باش غادي نوريكم اكثر منابع ديال المياه غزالتي. وبالنسبه حتى لهذا المكان كيبيع العسل الحره يعني بانواع المذاقات مختلفه، يعني انواع الاعشاب ديال هذا الجبل. يعني بالنسبه للعسل عندهم غزاله البنات. المهم غزالاتي غادي نخليكم مع هذه المناظر وحتى نتلاقاكم ان شاء الله في منظر ديال الطبيعه والمياه. نخليكم مع هذا المنظر.
غزالتي، وبالنسبه للطبيعه يعني صراحه رائع عندهم هنا، بالخصوص ملي كتسمعي خرير صوت المياه والعصافير اللي صراحه هائل. وبالخصوص يعني المياه كتحسي بها نقيه حيت جايه من راس القمه ديال الجبل، راه هو هذا من الفوق حتى لتحت يعني. والماء ديالها بارده البنات، راه في هذا الوقت يعني الصيف والبروده في هذا المكان، كتحسي بالبرد هنايا يعني. الناس اللي كيجيو لهنايا راه معروف يعني جبل المسرات انه كيكون بارد بالنسبه للطبيعه اللي فيه. وغادي نوريكم حتى الدروج اللي كيطلعوا حتى القمه ديال الجبل. الناس اللي ما كيبغيوش يطلعوا في القطار او لا في التران، هادو هما الدروج البنات، راه هما كاينين يعني. ما غاديش نطلع انا، ولكن انا غادي نوريكم غير الشكل يعني اللي بغى الناس اللي بغات تكتشف يعني. بالنسبه لهاد الجبل راه كاين كما قلت لكم كاينين حتى الدروج، راه غادي يطلعوكم حتى القمه ديال الجبل. الناس اللي كنقولوا اللي صحاح اللي رياضيين غادي يقدروا يطلعوا، اما الناس اللي ما غاديش يقدروا يطلعوا يعني الناس اللي ما عندهمش يعني التنفس قوي راه ما يقدروش يطلعوا، حيت يعني مسافه طويله بزاف من هنا حتى لقمه الجبل. بالنسبه لهذا المكان البنات راه كاين هنايا حتى الكنيسه ديالهم يعني حتى المعبد ديالهم هنايا. ولكن حنايا بالنسبه لينا حنا كنجيو كنشوفوا الطبيعه اللي هنايا والهواء النقي. كنتمنى تكونوا تمتعتوا معايا بالنسبه لهذا الفيديو ديال جبل المسرات. وإلا عجبكم يعني بحال هاد الاشكال ديال المآثير ديال اسبانيا، علاش لا تكتبوا لي في التعليقات، نبقى ندير لكم فيديوهات خاصين بالمآثير ديال اسبانيا، وكذلك الناس اللي كيهتموا بالسياحه علاش لا. بالنسبه اليوم البنات بغيت نذكر بالنسبه للدخله ديال الجبل يعني كراتيس فابور. كتخلصوا غير باركين يعني 6 اورو النهار كامل يعني. الدخله يعني كراتيس بالنسبه للناس اللي كيقيموا في اسبانيا وكيبغيو يديو هاد المعلومات. بالنسبه كما قلت الدخله راها كراتيس، كتخلصوا غير الباركين 6 اورو، وكتقدروا تجيبوا يعني الماكله ديالكم اولا الغداء ديالكم وتجيبوه حتى لهنايا، تقدروا تغداو في هذا المكان يعني. بالنسبه لهذا المكان صراحه رائع، ما غاديش نقول لكم يعني غير الهضره. كنتمنى تجيو وتكتشفوه يعني بالانفس ديالكم كذلك، وتعيشوا يعني هذه اللحظات اللي فيها الطبيعه، وصراحه رائع رائع. غزالتي ما بقى نقول لكم الا الى اللقاء، الى فيديو مقبل ان شاء الله. دمتم في رعايه الله، الى اللقاء.